السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نروح للمرحلة الثانية اللي هي لا كوليكسيون دي دوني. لا كوليكسيون دي دوني بون عندنا لي دوني تاعنا اللي كانوا في الاكسس وكانوا في الاكسل راح نديروهم في باز دو دوني وحده اللي هي باز دو دوني ماي اس كيو ال. اي بور سولا راح نخدموا بلوجيسيال تالنت او تي ال تالنت. راح نلونسي او تي ال تالنت. بون دي فوا يديركم دي بروبليم يسيو تفيريفو برك لا فيرسيون تاع جافا وتموتي تبدلوا فيها دي فوا ما يبغيش يديماري. بون نكريو نوفو بروجي نسموه داتا وير هاوس انيف. داتا وير هاوس انيف. نديرو كريي. سي بون كرينا البروجي تيرميني باه يحل البروجي. في لو مومون هو اللي يكون يكري في لو بروجي هذا راح نديرو ان اوتر طرافاي اللي هو نكريو لا باز دوني اللي راح نديرو فيها لي دوني تاعنا. لو مومون راح تكون هي لا سيبل تاعنا. نكريو نسموها داتا par exemple data warehouse انيف ميم نون مع البروجي تالنت كريي. ما راح نديرو فيها حتى طابل بور لو مومون راح نديرو ديريكت اللود لي طابل راح يتكرياو اوتوماتيكمون. نقرعو لوفيرتير تاع لو بروجي. فوالا الانترفاس تاع التالنت سي ان اوتي كيما قلت. بون سي بون هذا ليسباس دو طرافاي. عندنا الميني تاعنا هنايا نروحو نشوفو ميتادوني هذا نحطو فيها لا سورس و لا سيبل. اما من راح نجيبو لي دوني وين راح نحطو لي دوني. بون اذا كان كما نشوفو هنايا قادر نجيبو لي دوني بليزيور فورما اكس ام ال اكسل دي باز دو دوني دي فيشي نورمال ميم الاخرى من كلاود. دونك عندنا بليزيور بوسيبيليتي. بور لو مومون عندنا فيشي اكسل راح نديرو كري نوفو فيشي اكسل. بون راح نسموه ريزلتا باسكو لو نون تاعو ديجا ريزلتا اكسل باغ اكزومبل. ونديرو اوكي ونعطي له لو فيشي تاعنا. فوالا هذا هو. نسيليكسيونو لا في اللي راح يديها نديرو نيكست. وهنا غادي نديرو ديفيني لي لين دون تيت كوم نون دو كولون. بون لا لين الاولى هي لو نون تاع لي كولون تاعنا. نخلو لي زوطر كاع كيما راهم. فوالا يدينا لا لين الاولى كوم لو نون تاع لو شون. تري بيان نديرو نيكست. اي فوالا نفيريفو هنا لي لين تاعنا كاع يعطيهم كاع دي. بون هنا ماشي سترينغ هنا سي انتيجر لا وي سا اونتي. بور لو مومون ديتهم كاع دي زونتي. تري بيان هنا لي شون تاعنا كاع اللي راهم في لا طابل هذه اللي لقيناها نديرو فينيش و سي بون. فوالا كرينا لو فيشي اكسل تاعنا. بون بقى لا باز دو دوني اكسس غادي نديرو هنا كريي اون كونيكسيون. لي باز دو دوني كاع يجو هنايا سوا كانت في الاكسس سوا كانت في الاوراك سوا كانت ماي اس كيو ال كاع نكريهم منها. لي فيشي راهم هنا قدامنا. بون لو نون تاع لا باز دو دوني نسموها ماي اس كيو ال بي دي باغ اكزومبل. اوكي هنا نختارو لو تيب دو لا باز دو دوني. بون عندنا كتو اكسس عندنا ماي اس كيو ال عندنا ديجا جو مي سوي ترومبي يعني نرجع ماشي ماي اس كيو ال اللي هي اكسس. هنا لا باز دو دوني تاعنا هي اكسس. اكسس دي بي. تري بيان بون ندير هنا فوالا نسيليكسيون اكسس. كاين ماي اس كيو ال كاين كاع لي زوتر اس جي بي دي تلقاهم كاع هنايا. بون ايدونتيفيون بور لو مومون مش دايرها ايدونتيفيون راها فيد. نعطوه غير الفيشي تاعنا تاع لا باز دو دوني. فوالا هذا هو الفيشي باز دو دوني. ندير اوكي. مود باس مانيش داير ولا ليدونتيفيون مانيش داير. فيريفي لا كونيكسيون سكسيسفولي. بون سي بون مادام درنا كونيكسيون نديرو اوكي فينيش. بون
نعاودو نحلو هنايا تولي عندنا لا باز دو دوني تاعنا مي لا باز دو دوني هنا راه فيد مازال ما طلعش الشيما تاعها دونك نريكوبيرو لي شيما تاعها اللي هما لي طاب ريكوبيري شيما ندير نيكست فوالا يعاود يطلع لي كاع لي طاب تاعها فوالا لي طاب لي صابهم دو سيليكسيوني تو ندير نيكست فري نيكست يعطيني لي شون تاعهم هكا بون ندير فينيش فوالا لي طاب تاعي فوالا لي طاب تاعي بون راه عندي كاع لا سورس راه عندي دات ايتيديو موديل بليس لو ريزولطا تاعنا بون غادي نلمدهم كاع ونديرهم في ان سول باز دو دوني اللي هي هذه اللي كريناها في البي اش بي ماي ادمن اللي اسمها داتا وير هاوس يونيف بيان دونك ميم لا سيب راح نكريو لها اون كونيكسيون باسكو راه ديجا بالاس كيو ال ماي اس كيو ال نديرو بيدي تاع بيان دونك نختارو هنا ماي اس كيو ال ماي اس كيو ال بون ايدونتيفيون نعطيها روت سو مود باس في لوكا تاعك غادي دير مود باس تاعك وغادي دير ايدونتيفيون تاعك سينو تكري يوزر جديد لا باز دو دوني باه الا كنت ناسي مود باس ولا حاجه بون نعطيها لو نوت على باز دو دوني كيما انا مسميها داتا وير هاوس يونيف فيريفي لا كونيكسيون اي تري بيان كونيكسيون établi très bien bon نديرو فينيش فوالا ولات عندنا لا سورس ولا سيبل تاعنا دونك كي ولاو عندنا لي دوني وين غادي نروحو غادي نكريو ان جوب غادي نكريو لو طرافاي تاعنا هو اللي راح تكون فيه ليكستراكسيون غادي يكون فيه اللود غادي يكون فيه كاع لو طرافاي اللي راح نخدموه بون الجوب نسموه بار اكزومبل كوليكت par exemple parce que on est en train de faire la collection de données très bien voilà le job تاعنا bon pour le moment نحطو la source من غادي ندو لي دوني نبداو بلو ريزلتا فايل input excel معناها نختارو فايل باسكو سي input باسكو سي سورس راح نجيبو منها مش راح ندو منها راح نجيبو منها لي دوني مش راح نحطو فيها لي دوني بون نحطو كاع لي سورس تاعنا فوالا لي زوتر سورس لا دات c'est un input fini, access input, étudiant, non, étudiant, c'est un input aussi, et aussi on a module, très bien.